هو ال outfit. حطيت شوية lipstick مشان يعمل matchy matchy مع الشنطة وبس. هاي الشعرات و حلا الميك اب، مع انه ما كتير حابة الميك اب بس it's okay، يعني شي مختلف. انا زعلانة منك، حبيت اللبس اللي قبل. اسود اسود. no، انا حبيت اللبس اللي قبل. خلص، عشانك حلبسها بس ارجع. ما بدي، ما بدي اياك تلبسها، تصطفل. والله شو؟ بس كيف ال outfit؟ حلو، حبيت انا ال outfit يعني. أنا لاحظت خاصة اللون الاسود كثير حلو. انه ال prints بيسمنوا، طالعة اسمن، صح ولا لا؟ معك يعني، مع مين عم بحكي؟ هي عم تحكي، عم تحكي معهم. معهم ومعك، صح؟ Prints make me.